كثر خيركم واكرمكم الله يا هالنجران. هذا اخر كلام اللي بلاده نشد منه. ردعنا العدو معكم ويشهد ان الميدان وقوف يشرف من وقف وانشدوا عنه. لكن من حقوق الضيف يا معزب الضيفان، يبوج الخلا لا شاف في ضيافته هن. ترى حن حزام الجنب واخوان مهما كان، على مذهب الجار وعلى منهج السنة. يضحك ابن الشامت ولا يفرح العدوان، ترى عادة بيبلابها من ضحك سنة. بإذن الله تعيش الدار بامان واطمئنان، ولا من حد فضل علينا ولا منه. بقيادة سليل المجد ومثبت السيسان، على الوجه الأبيض والوفا والفخر لنه. تميم التميمي واخرسي هيبة وذعان، يا أفواه خلق الله من إنسه وجنه. هذا كوكب أفغ في سما مجد عزه بان، حكيم وشعبه فيه ما يختلف ظنه. هملي الكفة للي يلوذ به هتان، وظلالا على المحتاج في شوبة الكنه. ورجعنا مجد قيادتك يا غلا الأوطان، ولا همنا سيف القفا واللي يسنه. اللهم احفظنا وشعب الخليج اخوان، ونرجوك غفرانك ورحمتك والجنة. وعلى العز واستودعكم الله يا هالنجران، ما حانيج قوم ولا حد يختلف ظنه.